أهلا بيك من أي مكان بتسمعني منه. الحياة بتتعاش بتناغم لما بيكون عندك قبول لأصلك، لعيلتك، للمجتمع والظروف اللي اتربيت فيها، وللتحديات اللي بتمر بيها في شغلك وفي صحتك وفلوسك أو حتى في علاقاتك مع الناس. لما بتواجه مواقف صعبة في حياتك دايما بيكون عندك اختيارين: يا إما بتتقبلها وبتركز على إزاي هتتعامل، أو ما تتقبلش وتدخل في حالة اعتراض، وساعتها بتركز على قد إيه اللي بيحصل مش عاجبك. والتعامل من المكان ده نادرا ما بيوصل لحلول. مهم أوي نفهم إن القبول مش معناه إنك ترضى بأي حاجة وتنسى أحلامك وطموحاتك وتنسى قيمتك وتنسى تطور من نفسك وذاتك وتنسى سبب وجودك في الحياة. القبول هو الحالة اللي بتقربك من هدفك من غير تشتيت ولا صراعات داخلية، فبتخلق جواك مساحة بتسرع وصولك لأهدافك، لأن تركيزك على الأهداف بيكون أقوى من تركيزك على اللي بيحصل ومش حابه. كمان هتحس إنك بتتقبل أخطائك لما بتغلط وبتتعامل مع نفسك من غير لوم، وبتشوف إن التحديات اللي بتمر بيها هي باب للتطوير والتعليم عن نفسك وعن الحياة. مهم جدا تحب نفسك زي ما أنت، وتحب حياتك زي ما هي، وتستمتع بالمتاح دلوقتي من غير ما تشغل بالك بأي أفكار هتعطلك وهتخلق جواك مقاومة واعتراض. لو ركزت على إحساس عدم القبول اللي جواك هتضيع على نفسك فرص كتير ممكن تكون قدامك ومش شايفها، ووصولك لهدفك هيفضل يتأخر. لكن تركيزك على القبول هيخلي مشاكلك حجمها بيصغر، وتركيزك هيزيد، وهدفك هيوضح، وقراراتك هتطلع من مكان هادي من غير نقص. وده بيكون باب دخولك لحالة أعمق، وهي الامتنان. دلوقتي غمض عينك وتنفس بعمق وببطء. سيب الهواء يخرج ببطء، وتنفس تاني. تخيل إن الهواء اللي داخل مليان قبول لنفسك، لحياتك، لظروفك ولكل شيء حواليك. سيب الهواء شوية كمان، رخي جسمك وكتافك. سيب الهواء يخرج وشايل معاه أي اعتراض أو أي مقاومة. دلوقتي كرر معايا التوكيدات اللي هتسمعها: أنا متقبل نفسي زي ما أنا متقبل رحلتي ومستمتع بيها. أنا حياتي مثالية ومش ناقصها أي شيء. أنا مركز على أهدافي وعلى تطوير نفسي. أنا واثق إن كل شيء بيحصل لسبب أكبر من اللي أنا شايفه دلوقتي. القبول بيقربني من أهدافي، والمقاومة بتبعدني وبتشتتني. والنهاردة أنا بختار أعيش حياتي بقبول وتناغم. أنا ماشي في الحياة ومتقبل كل شيء بيحصل. أنا بشوف كل اللي بيحصل وبتعلم منه أكون إنسان أحسن. دلوقتي افتح عينك وعيش يومك
واستمتع بكل شيء حواليك، واعرف إن كل حاجة بتحصل لك هي جزء من صورة حلوة ربنا بيرسمها لك. دلوقتي ما تنساش تتنفس وتضحك، وما تنساش إن في وسط كل الأصوات في صوت واحد.